السلام عليكم خاوة، رانا في فولهام. سمحونا ولا راح ناكلو دونر هدايا German doner kebab تاع الداخل. انا مع واحد وعرضنا يدير الميل واحد 8 هكذاك. واش عمر؟ هاوليك دونر انتيك هذا German يا خاوتي يا شوف German doner دارو ستاج شغل تاع ميونيخ. شفا كي راه ميونيخ و drink واحد 8 مع تشيبس. واش خويا عمر؟ راني في يوتيوب على المباشر. خويا السلام عليكم. خويا رحيم لاباس انت؟ صحتك لاباس؟ الله لاباس الحمد لله. هاك تشوف. ايوا واش تقولنا؟ اخويا مرحبا بكم عندنا. الله يسلمك المعلم، راك معلم. عندنا هاي معلم. بصحتك يا اخوي. لاباس بخير. عجبك المحل ما عجبك؟ Sorry? 73. Yeah, we did, but I want Coke. Yeah, I want. Yeah, Coke. Coke, yeah? Yeah, Coke. I'll give you the cans, but they're not cold, I'm afraid, that's why. Cheers, man, we appreciate it. No, give me cola, yeah, please. Yeah, that's all right. There's one cola, yeah? Yeah, please. راكم تشوفوا كيما هذا خدام عندي على كل حال رحيم جاردير. Nice. Thank you, sir, yeah. You all right? هذه هي الماكلة خاوتي. غادي نهدوها لميمي شكون راهو جا. اليوم هذا تاعك without salad. Which one is that one without salad? No, that's the next one coming, yeah? That one's with salad. هذا تاعي يا. قلنا فيها هذه. قلنا ال partage وال j'aime. ال j'aime وال partage وال hashtag. That's the one without salad. Ah, sorry. It's Thank his. you, yeah. That's mine. All right, cheers. بصحتك خويا رحيم. بصحتك خويا عمر. ها تعجبك خو. ان شاء الله خويا ميميش الله يعاونك في الدنيا هادي. فيلمينا. او انا خويا رحيم كما طلعوا يقول لك. كاع بصح اللي عنده métier اللي ما عندوش métier الله غالب. même لي مؤاخذة ما تطلعيش انت هبطي. اي parce que السيد تشوف ديتو سكوتلاند كدا ما كاش métier والله حصلت. Le métier وصح خويا رحيم. ماشي حفاف ماشي كدا غير واش نقول لك اتعلم حفافه وطلع اتعلم boucher هذه Bien sûr. دوبلا وان شاء الله كاع طلعوا. هيا بصحتك عمار يا خويا. بصحتنا خالتي وان شاء الله باك justement لينا لكم شوية هنايا ال shop تاعك. عارف كيفها معاونة هادي ماشي. قصروا شي ال shop تاعو. خدام ماشي قادر. هيا خالتي هادو هما المنيو كاع تقدر تاكل ب4.5 doner box with fries و drink 4.5 اللي عنده 4 بوندات ونص اخر price او تطلع كيما تاعنا هذا 7 7.5 8 7 هذا 8 مع 7.99 الميل. هيا خوتي تهلاو. هيا السلام عليكم نشوفوكم فيديو ان شاء الله. صعب. صاعد هيا تهلاو مع امك صح.